خاطبه به تلميذه. وفي العصر الحديث شاعت بين الناس فكرة الإلحاد، واعتبروا إنكار وجود الله سبحانه وتعالى والاعتماد على الاعتراف بما أبصرت الأعين وسمعت الآذان، يعتبروا هذه الفكرة فكرة تقدمية. والاعتراف والإيمان بوجود خالق وراء هذا الكون، والاعتراف والإيمان بحقائق غيبية وراء هذا الكون، اعتبروا ذلك من الخرافات التي يترفع عنها العقل الواعي المتفتح. وتحدثوا كثيرا عن طبيعة حدوث الكون، ومن النظريات الجدلية العقيمة التي جاءوا بها أنهم قالوا بأن الكون حدث بطريقة المصادفة، لأن هذه ذرات الكون كلها تتحرك، فبتحرك هذه الذرات وقع التلاقي فيما بينها، فتركبت ووجد منها الكون. أحد الفلاسفة الفرنسيين الذين كانت عقولهم متفتحة على فهم الحقائق التي هي وراء المحسوسات، رد على هؤلاء فقال: يلزم هؤلاء الذين يقولون بهذه النظرية، يلزمهم أنه لو جاء أحد وكتب الحروف الهجائية مقطعة في أوراق متقطعة، كل حرف في ورقة صغيرة، ثم جمع بينها في صندوق وأخذ يهز هذا الصندوق هزا، يلزمهم أن يمكن أن تتولد من هذه الحروف قصيدة أسماء أو خطبة بليغة أو كتاب في الفلسفة أو في علم من العلوم، لأن جميع العلوم التي تكتب إنما تكتب من هذه الحروف، كما أن الكون تكون من هذه الذرات. فإذا كانت المصادفة العمياء يمكنها أن تجمع ما بين هذه الحروف فتوحد بينها حتى يتكون منها كتاب أو تتكون منها قصيدة أو تتكون منها خطبة أو تتكون منها كلمة. إذن كذلك يمكن أن تكون المصادفة العمياء هي التي سببت تلاحم هذه الذرات حتى وجد منها هذا الكون الفسيح الذي ترتب ترتبا دقيقا، والذي هو وحدة متكاملة بحيث يكمل كل جزء منه سائر الأجزاء. وهذا المنطق وإن كان هو منطقا سليما، إلا أن منطق القرآن أبلغ منه. فانظروا كيف يخاطبون القرآن: قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره، كلا لما يقض ما أمره، فلينظر الإنسان إلى طعامه، أنا صببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا، فأنبتنا فيها حبا وعنبا ونخلا
فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وحدائق وغلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. انظروا إلى هذا المنطق، منطق القرآن، ويقيم الحجة على الإنسان لوجود خالقه من وجود نفسه، ويقيم الحجة أيضا على الإنسان لوجود خالقه تعالى من خلق هذا الكون الذي سخره له. فالكون مسخر للإنسان، ويعلم الإنسان أن كل مسخر لا بد له من مسخر، وكل مدبر لا بد له من مدبر، وكل محدث لا بد له من محدث، وكل مصنوع لا بد له من صانع. فإن أحدنا لو جاء مثلا إلى هذا المسجد فألقى عليه نظرة من أول الأمر لم تسبقها نظرة، لعلم قطعا أن هذا المسجد بني من قبل يد بانية، وأنه لم يصنع نفسه هكذا، مع أن جميع المواد التي تكون منها هذا المسجد موجودة من قبل. فالإسمنت موجود، والرخام موجود، والرمل موجود، والحديد موجود، والألمنيوم موجود، والأخشاب موجودة، وكل شيء قد كان موجودا قبل أن يتكون المسجد. لكن لا يصدق عقل أحد بأن هذه الأشياء تجتمع بنفسها حتى تتصنع فيتكون منها هذا المسجد. وكذلك كل جهاز من هذه الأجهزة مثلا، فإن كل مركباته كانت موجودة من قبل، ولكن لا يمكن لعقل أحد أن يصدق بأنها جاءت بنفسها والتأمت بنفسها من غير أن تكون هنالك إرادة دبرت صنعها ويدا تولت صنعها. فكيف بالإنسان الذي لم يكن شيئا مذكورا؟ فإن الإنسان الذي بلغ من العمر 30 سنة فيما قبل هذا الوقت لم يكن شيئا مذكورا، أي قبل 30 عاما لم يكن شيئا مذكورا. والذي بلغ 50 سنة قبل 50 لم يكن شيئا مذكورا، والذي بلغ 40 قبل 40 لم يكن شيئا مذكورا، وهكذا. فكيف يمكن لهذا الإنسان الذي كان عدما أن يخرج نفسه من عالم الغيب إلى عالم الشهود، ومن عالم العدم إلى عالم الوجود؟ كل عقل يدرك تعذر ذلك.